متى يأتي ترى بطلي؟ لقد خبأت في صدري له زوجا من الحجل، وقد خبأت في ثغري له كوزا من العسل. متى يأتي على فرس له مجدولة الخصل، ليخطفني ليكسر باب معتقلي؟ فمنذ طفولتي وأنا أمد حبال الشوق والأمل، وأجدل شعري الذهبي كي يصعد على خصلاته بطلي. متى يأتي ترى بطلي؟ متى يأتي؟